بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراكعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القاعدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الزقي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا ومذكرا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته أحمد ومحمدا وسيدا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عاليا ورحيما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عاقبا وكريما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عدلا وجوادا ومزملا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قاسما ومهديا وهاديا محمد رسول الله.
اللهم صل على من سميته شكورا وحريصا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شاهدا بصيرا ومهديا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته ووليا ونذيرا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مصباحا وآمرا وناحيا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلى كل الصحابة أجمعين. اللهم بحق هذه الصلاة العظيمة اقض حاجتي واغفر ذنوبي واستر عيوبي وآمن روعاتي وادفع عني كل بلاء ومصيبة ونفس كرباتي واجعلني من أهل التقوى والمغفرة وأجرني من النار وأدخلني الجنة واجعلني من الفائزين في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.